وللمشاركة في فعالياته الكفيلة بالنجاح. وهذه ليست المرة الأولى على ما أذكر التي قامت بها جامعة المنصورة باستضافة المؤتمر. نعم، أيوة. ونعتز بذلك لما لها من مكانة بين باقي الجامعات المصرية والعربية، والأساتذة يشار إليهم بالبنان. وقد كان لي شرف أن عاصرت قيام فرع الميكنة الزراعية وقتها بالمنصورة، اللي هو معهد العالي. أيوة، يعني كان بالضبط 1967. أيوة، منذ أواخر الستينات فكانت سباقة في هذا الفرع فعلا، يعني لكثير من الجامعات الأخرى. بالنسبة لشعار المؤتمر فإنه يشمل آفاق التقنيات الحديثة في الهندسة الزراعية والمشكلات البيئية، وهذا الشعار يضم الكثير من المواضيع الهامة. فأما التقنيات الحديثة وآفاقها في الهندسة الزراعية والبيئة فإنها تشهد ثورة في الإلكترونيات والحواسيب وتقنية المعلومات والاستشعار عن بعد والروبوتيات والهندسة الحيوية والوراثية والتقنيات النانومترية والهندسة المناخية. إننا نريد أن نلحق بالركب لنواكب التطورات، فحولنا آلات مثل جامعات الحبوب اللي هي الجرين كومباينز تسير وتعمل بتحكم من الأقمار الصناعية والفضائية، وثمة مواد نانومترية جديدة تتفوق على الصلب أضعافا مضاعفة وتقل عنه في الوزن بعشرات المرات، وتحيط بنا مخططات للسيطرة على العالم في عقد من الزمان للتحكم المناخي. يريدون إسقاط المطر حينما وأينما يشاءون، يريدون تصريف الرياح وتسخين الجو أو تبريده، يريدون تحميل الهواء بما يشاءون من مواد أو كيماويات سواء كانت نافعة أو ضارة حسب هواهم. فأين نحن من كل ذلك؟ وماذا نحن فاعلون؟ على الأقل لا تحرمونا من حق التساؤل. أما محاور المؤتمر هذا العام فتتراوح بين مشاكل الهندسة الزراعية والميكنة والري والبيئة والطاقة وتصنيع المواد، كما تشمل مناهج الهندسة الزراعية ومتطلبات سوق العمل. وبهذه المناسبة نتقدم بالتهنئة لجامعة الأزهر على السبق بإنشاء كلية الهندسة الزراعية بكامل أقسامها، ونهنئ أساتذتها وطلبتها أن كللت جهودهم بالنجاح، وندعو لهم بدوام التوفيق والتقدم. وبهذه المناسبة أيضا نشكر كلية الهندسة الزراعية بجامعة الأزهر على دعوتهم الكريمة الموجهة من حضرة الأستاذ الدكتور عميد الكلية الأستاذ الدكتور إبراهيم السؤالي، وعميد كلية الزراعة الأسبق الأستاذ الدكتور عبد القادر النقيب، وهيئة التدريس الموقرة بهذه الكلية لعقد مؤتمر الجمعية القادم برحابها. وجدير بالذكر أن هذا سيكون المؤتمر الرابع على ما أذكر، إن ما كانش الخامس حتى. خامس؟ أنتوا طبعا ذاكرتكم. الذي ينعقد بجامعة الأزهر. لذا وجب علينا وضع وسام على صدر هذه الكلية الوليدة، وفقهم المولى وإيانا لما فيه خير هذه. وبالمناسبة أيضا وصلتني دعوة كريمة من معهد بحوث الهندسة الزراعية من عميدها الأستاذ الدكتور الأستاذ الدكتور عصام الدين واصف، برضه يعني دعوة كريمة لعقد المؤتمر القادم باستضافة معهد بحوث الهندسة الزراعية. هي دي وصلت الآن على الهواء يعني. فإحنا نشكر طبعا المعهد ونقدر ونرحب بجهوده
وعلى العموم المكان موضع تنسيق، يعني ما كانش يتفق على المؤتمر فين، فممكن يكون نادر ان شاء الله ولها امكاناتها الكبيره باذن الله. نشكر الاستاذ الدكتور محمد نبيل العاضي على ما تفضل بالاسم. احسن نشكركم جميعا. لا هو انا شايف يعني المساحه كلها للازهر للازهر. يا جماعه الازهر تمثل عشان الناس اللي قاعده بس تمثل 1 على 9. ايوه يعني ما نفرقش المساحه بعدين ساعتك يعني. فوق جامعه المنصوره الاول طيب. انت افتكرت ما يطيب في جامعه المنصوره، عايزين الافضل لجامعه المنصوره. ما انا عارف يا ريس. لا انا كنت في جامعه اسكندريه. المهم وفي الختام فإن الجمعية وهيئة المؤتمر من جامعة المنصورة تترحم على أرواح من سبقونا من الأساتذة والزملاء، وتكرم الشخصيات الجديرة في المجال، كما تقدم جوائز التفوق في المكانة الزراعية باسم المتبرع الياباني كيشيدا، وهي وإن كانت متواضعة في مقاديرها المادية إلا أن لها قيمتها العلمية والتقنية العالية. ويشهد على ذلك قدر المرشحين وأعمالهم المتميزة، فلهم منا خالص تهنئة وفائق التقدير. لا أبدا ما قبل ما نقول الأزهر بالعكس الأزهر هنا حكاية في الأزهر. نشكر الجماعة الفاضل. نأمل أن تسير فعاليات المؤتمر على ما يرام، ويزداد الجميع منها ثراء ومعرفة، وندعو المولى أن يديم علينا السداد والتوفيق، والسلام عليكم ورحمته وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأسف على مقاطعة الأستاذ الفاضل الدكتور محمد نبيل في حواره، لقد تهيأ لي وطمنت أنه الآن كلمته الكريمة. نشكر الأستاذ الدكتور محمد نبيل على ما أفاض به على جامعة المنصورة في ذكرياتها الأولى. والأستاذ الدكتور محمد نبيل له ذكريات طيبة في تدريس الدراسات العليا وخلق روح طيبة وحوارية طيبة داخل قسم الهندسة الزراعية وليس كلية الهندسة الزراعية. نتوجه بالشكر للأستاذ الدكتور محمد نبيل لأنه أضاف معلومة قد غابت عن ذهني حينما بدأت الحوار. فنحن فقدنا هذا العام داخل أسرة الهندسة الزراعية كثير من العلماء، وشعرنا بالافتقاد لهم وبعلمهم الغزير. فبداية العام فقدنا على سبيل المثال الأستاذ الدكتور علي يوسف قريب، وما يتمتع به هدوء واسع وعلم وفير وضحكة طيبة. حينما أجده يضحك، حينما ألقاه يضحك، مع أنه فيه كثير من الهموم وفيه كثير رحمة الله عليه، يحسب في ذمة الله بخير وسعة. كما نتذكر في هذا اللقاء أيضا أستاذنا الكريم الأستاذ الدكتور سمير محمد يونس رحمة الله عليه بالذكر والبركة، فما زال حديثه يدور في أذني وذكرياته الطيبة، ونفتكر له روح الدعابة وروح المرح في الحوار لوصوله إلى يعني مش عايز أقول ما هو ما يعرف باسم الهزار الباكي، لأنه رحمة الله عليه كان يدور بيني وبين حوارات شخصية كثيرة جدا رحمة الله عليه. وحينما فتحنا هذا الباب نتذكر ايضا الاستاذ الدكتور احمد كريم السهريجي والاستاذ الدكتور صلاح عبد المقصود، الاستاذ الدكتور مراد علي المقروط جامعه الزقازيق. كما نتذكر بفراق كثير من الافاضل في معهد الهندسه الزراعيه، فاروق محمد عبده، الاستاذ حفظ الالقاب، وحسن سلطان القطري، وانور عبد الحميد ندى، وسلطان حسن سلطان القطري اسف هو في جامعه الزقازيق القطري، حسني اسف اسف والمهندس حسن علي البنا بمعهد الهندسه، وبقيه الطلبه رحمه الله عليهم ويسري احمد حبيب. نتفضل بالكلمه الان الى استاذنا الجليل، وكان يطلق عليه في الماضي هو عميد المعيدين،
الأستاذ الدكتور ماهر محمد إبراهيم عبد العال أستاذنا الفاضل وعميد كلية الزراعة السابق، وله باع كثير في العلم وله أبحاثه الوفيرة، ويعني لا أزكي على فنحصل على خير بإذن الله. تفضل يا أستاذ. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أما بعد، سيد الأستاذ الدكتور سيد أحمد عبد الخالق رئيس الجامعة، سيد الأستاذ الدكتور هشام ناجي حامد عبد المجيد عميد الكلية، أستاذنا الأستاذ الدكتور محمد نبيل العوضي أستاذ الهندسة الزراعية وأستاذ الأساتذة، أستاذنا الدكتور محمد أحمد الصباح ورفاقه من جامعة اسكندرية، لأن جامعة اسكندرية هي الأساس. السيد الأستاذ الدكتور إبراهيم السوالي عميد كلية الزراعة كلية الهندسة الزراعية، السيد الأستاذ الدكتور عبد القادر النفيس عميد كلية الزراعة جامعة الأزهر السابق، السادة أعضاء التدريس من جامعات القاهرة والإسكندرية والزقازيق وكفر الشيخ وطنطا والفيوم والأزهر وعين شمس وقناة السويس، أهلا ومرحبا بكم. كما نرحب بالسادة أعضاء هيئة البحوث من معهد بحوث الهندسة الزراعية بالقاهرة وكفر الشيخ وميت الديبة واسكندرية، ويعني مش عايزين ننسى حد يعني. طبعا بنرحب بالجميع وجميع الزملاء السادة الوكلاء وكلاء كلية الزراعة جامعة المنصورة والوكلاء السابقين والعمداء السابقين. أهلا ومرحبا بكم في كلية الزراعة جامعة المنصورة مرة أخرى. وتدور محاور المؤتمر اليوم حول أهداف التصنيع الغذائي والفواقد، الآلات والقوة والري وهندسة الري والصرف والطاقة الجديدة والمتجددة. فاحنا عارفين كلنا مشاكل الطاقة الموجودة، فأصبح ترشيد الطاقة في الزراعة من الأوامر المهمة جدا، بالإضافة لترشيد استهلاك المياه من العمليات المهمة جدا، خاصة إن الدولة النهارده بتحاول تحدد مساحة الرز اللي موجودة، ومساحة الرز دي المفروض إن هي في مناطق لازم تزرع رز، لازم تزرع رز. ما اقدرش اقول على شمال الدقهلية وكفر الشيخ ما يزرعوش رز. كل شمال الدلتا لازم يزرع رز، على اساس ان هو معروف ان مستوى الماء الارضي والماء اللي تحت الماء مياه البحر، فلازم اضغط على الماء من اعلى بمياه سطحيه. فالرز مشكلته مشكلة واحدة، يعني ممكن أقلل استهلاك الرز للمية بأن أنا أتبع طرق الزراعة، يعني أتبع طريقة الشتل في مصر فشل في البداية، الشتل في مصر بدأ وفشل، فشله نتيجة عدم الإرشاد. لكن الشتل الآلي مهم جدا إذا ما قرناه بالشتل اليدوي وتكاليف اللي بتكلفها على الفلاح، أصبح تكاليف كبيرة، بالإضافة لأن أنا بقتصد بكمية المية، لأن بزرع بستفيد من حشة برسيم، بالإضافة لأنني بقلل كمية المية اللي بستخدمها، لأن بوفر المساحة بتاع المشهد ده بوفر 40 يوم. لو عندي فتاة بوفر منه 40 يوم، يعني حوالي 25% من المية لو زرعت شتل.
يعني الدوله ما تقولش ما تزرعش رز، ولكن ازرع رز بطريقه معينه. مش شات الآلي. شات الآلي ليه مميزات كثيره، منها تقليل الفائض. لان انا بزرع زراعه منتظمه، كلكم اساتذتنا في الكلام ده، بزرع زراعه منتظمه وبالتالي بضمن عدم وجود اشجار، لان الشات اليدوي بيترك فراغات، وعدم انتظام الزراعه بيؤدي الى وجود اشجار، وبالتالي بتاثر في الحصاد الآلي. الحصاد الآلي بيبقى النباتات بتبقى مختلفه، وبالتالي في سنابل. لو مشيت ورا الكومباين الياباني هتلاقي سنابل كامله، لان اختلاف الطول، ولو اضطر ان هو يحرك الاوتوماتيك بتاع الكومباين هتبتدي الكومباين تزور، لان بيدخل القصير مع الطويل، وبالتالي الطويل ده بيبقى طول كبير داخل في الكومباين غير الكومباين الالماني. طبعا احنا مش هنستخدم الكلام كتير، وبنرحب بكم مره اخرى في جامعه المنصوره، وبنشكر الاستاذ الدكتور سيد عبد الخالق، وبنشكر الاستاذ الدكتور هشام على تدعيمهم للمؤتمر. وان شاء الله هو المؤتمر بيعتبر داعي او عرس كل سنه بتعمل، بدليل ان احنا عندنا دي مؤتمر 19 يعني. ونشكر الساده اعضاء مجلس اداره الجمعيه المصريه للهندسه الزراعيه على تدعيمهم للمؤتمر وتنفيذ المؤتمر في المنصوره. كما نوجه بالشكر لجميع المنظمين للمؤتمر، رئاسه الدكتور زكريا اسماعيل واعضاء مجلس قسم الهندسه الزراعيه بالمنصوره على تدعيمهم للمؤتمر للوصول للصوره الموجوده حاليا. ونشكركم جميعا، ونتمنى لكم إقامة طيبة في مدينة المنصورة إن شاء الله. السلام عليكم. نحمد الله على ما به من نعمة وفضل. نحمد الله عز وجل على توفيقه. لقد تحدث إلينا أخوي الفاضل الأستاذ الدكتور ماهر، وقد أفاض في عمليات الميكنة، فهناك عمليات في الميكنة، ونشكره على تفضيله في الفكرة الجديدة التي تحدث إليها وأشار إليها. كما نفيد أن هناك العديد من المشاكل التي تنتظر سواعد العلماء الموجودين أمامنا في هذا الحول الطويل. نتوجه الآن إلى الأستاذ الدكتور هشام ناجي، عميد الكلية الزراعة جامعة المنصورة، لإلقاء ما يفيد به علينا من خير وجودة وعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الأستاذ الدكتور السيد أحمد عبد الخالق رئيس الجامعة، السيد الأستاذ الدكتور محمد نبيل العوضي رئيس مجلس إدارة الجمعية المصرية للهندسة الزراعية، السيد الأستاذ الدكتور ماهر محمد إبراهيم عميد الكلية السابق، السيد الأستاذ الدكتور زكريا إبراهيم إسماعيل رئيس قسم الهندسة الزراعية، السادة عمداء ووكلاء كليات الهندسة الزراعية ومعاهد بحوث الهندسة الزراعية، الإخوة الأعزاء والزملاء الأفاضل في الجامعات المصرية ومعاهد البحوث الزراعية والباحثين والمتخصصين في الهندسة الزراعية. يسعدني أن أرحب بكم في بيتكم في كلية الزراعة بجامعة المنصورة. ويشرفني أن تقام فعاليات مؤتمر الجمعية المصرية للهندسة الزراعية 19 في جنبات تلك الكلية العريقة بالتعاون مع الجمعية المصرية للهندسة الزراعية، التي نعترف بفضلها دائما في تجميع وحشد العلماء والباحثين في هذا المجال لتعميق أواصر العلاقات الإنسانية والمعرفية بين الزملاء. على قرابة 5 عقود قدم قسم الهندسة الزراعية في المنصورة للمجتمع المصري آلاف الخريجين، كما قام بتخريج العديد من الطلاب العرب ومن البلدان الأفريقية.
وقام في خلال تلك الفترة بتطوير برامجه الأكاديمية سواء في مرحلة البكالوريوس أو الدراسات العليا. وكان آخر تحديث في عام 2009 لمرحلة البكالوريوس في نظام الساعات المعتمدة في 3 تخصصات فرعية. وفي عام 2012 أي في هذا العام كان بداية العمل ببرنامج الدراسات العليا في الساعات المعتمدة أيضا وبرامج الماجستير المهني، كما أدخل القسم برنامج ماجستير الإدارة المتكاملة للمياه بنظام ECTS اللي هو الساعات المعتمدة الأوروبية. هذا بالإضافة إلى الحصول على مشاريع البحثية الممولة من أكاديمية البحث العلمي ومشاريع ARDF والمشاريع الممولة من صندوق البحوث بجامعة المنصورة. وشارك قسم الهندسة الزراعية في إعداد الكلية للاعتماد كجزء من كلية الزراعة من الهيئة القومية لضمان جودة التعليم والاعتماد. وندعو الله العلي القدير أن يكلف تلك الجهود بالاعتماد قريبا إن شاء الله. وهذا ليس غريب على قسم علمي ينتمي إلى جامعة حصلت على الترتيب رقم 96 عالميا هذا العام من ضمن الجامعات المنشأة في خلال 50 سنة السابقة. فالحقيقة احنا بنهنئ جامعة المنصورة على هذا الترتيب. وفي إطار التطوير المستمر يعكف الزملاء في القسم حاليا على دراسة تحويله ككيان مستقل حتى يكون مستعدا للانفصال ككلية مستقلة بعد الانتهاء من اللوائح وإعداد الدراسات المطلوبة للزمن. وقد أكدت إدارة جامعة المنصورة متمثلة في السيد الأستاذ الدكتور رئيس الجامعة في كثير من المناسبات على دعمه الكامل لرغبة أبنائنا الطلاب وأساتذة القسم في هذا الشأن. وأعتقد أنه من الملائم أن نستغل هذا اللقاء نتشاور فيما بيننا كمتخصصين في أقسام الهندسة الزراعية ومختلف الجامعات على بعض الأمور الأساسية أبسطها عدد سنوات الدراسة والأقسام العلمية والبرامج وغيرها من الأمور. ومؤتمرنا اليوم بعنوان آفاق التقنية الحديثة في الهندسة الزراعية وإدارة المشكلات البيئية يعطي الانطباع بأهمية البيئة ويطلق العنان للأبحاث المتعلقة بالطاقة الجديدة والمتجددة وتحديات الاستخدام الاقتصادي والعملي لها. ونتمنى في المستقبل القريب ألا تكون أبحاثنا ناقلة فقط للتكنولوجيا بل نكون منتجين لها، وأن تتعدد الوسائل لتسويق هذه البحوث حتى يستفيد بها القطاع الزراعي وقطاع الأعمال. وعلى قطاع الأعمال في مجال الهندسة الزراعية أن يساهم بشكل أكبر وأوسع في دعم البرامج الأكاديمية ودعم البحوث التي نعلم أنها عالية التكاليف في مجالنا هذا. والقسم الهندسة الزراعية بالمنصورة تجارب جيدة في الشراكة مع قطاع الأعمال في تطوير بعض المعدات التصنيع الغذائي والتي كانت ناجحة ومفيدة للطرفين، وأن تكون هذه التجربة ملهمة للكثير منا لتكرارها ونشرها. وفي هذا السياق بنرحب بالسيد المهندس عبد الحميد شومان الذي يعطي مثالا حيا لقطاع الأعمال المتنوع ويدعم دائما الباحثين والكليات في جميع المجالات. إخواني الأعزاء وضيوفنا الكرام، اسمحوا لي مرة أخرى أن أشكر السيد الأستاذ الدكتور السيد أحمد عبد الخالق رئيس الجامعة لتشريفه لنا اليوم، وأن أرحب بكم في مؤتمر الجمعية المصرية للهندسة الزراعية. فخورين باستضافتكم وأتمنى أن تقضوا وقتا طيبا مفيدا خلال مدة إقامتكم، داعين لكم بدوام النجاح والتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الأستاذ الدكتور هشام قد أحسن وأفاض وأجاد. نحمد الله على هذا ونحمد الله على تأييده لفكرة إنشاء كلية الهندسة الزراعية. كما نتوجه بالشكر للأستاذ الدكتور رئيس الجامعة على تفضله واهتمامه البالغ بهذا الشأن. في نهاية الأمر ووصولا إلى أفضل الكلمات وأعذبها، يتفضل الأستاذ الدكتور سيد عبد الخالق رئيس الجامعة بإلقاء كلمته المقررة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الأستاذ الدكتور هشام نادي عميد الكلية، السيد الأستاذ الدكتور محمد نبيل العوضي أستاذ الأساتذة ورئيس الجمعية المصرية للهندسة الزراعية، أخ العزيز والصديق الأستاذ الدكتور ماهر محمد أستاذ الهندسة الزراعية والعميد المميز والمتميز الأسبق لكلية الزراعة، زميلي الفاضل الأستاذ الدكتور زكريا إسماعيل أستاذ تكنولوجيا القوى والآلات ورئيس قسم الهندسة الزراعية، السادة العملاء، السادة الوكلاء، زملائي الأعزاء من الدارسين والباحثين، اسمحوا لي أن أرحب باسمي شخصيا وباسم الجامعة بحضراتكم جميعا في رحاب جامعة المنصورة. أرحب بحضراتكم لأعبر عن مدى سعادتي عن حضور هذا المؤتمر المهم، هذا المؤتمر الذي اقتادت كلية الزراعة أن تسري العملية البحثية والثقافية والعلمية في الجامعة كل عام بمثل هذه المؤتمرات بجانب كليات الجامعة الأخرى. أسعد ما أسعدني حينما علمت من السيد العميد أن جميع الحضور تقريبا هم من الأساتذة والباحثين في الهندسة الزراعية، وهذا شيء واعد بالخير حينما أعلم أن هذه الكوكبة المتميزة هم من الباحثين في هذا المجال، هذا المجال الحيوي والمهم بالنسبة للتنمية في مصر بصفة عامة والتنمية الزراعية بصفة خاصة. دائما ما كنت أسأل كأستاذ للاقتصاد السياسي والتشريعات الاقتصادية ما دور كليات الزراعة في حل المشكلة الزراعية في مصر، وما دورها فيما يتعلق بالمشكلة البيئية، وهي كتابات الشقين. كلية الزراعة بما تتضمنه من أقسام علمية متميزة لها دور خطير في مجالات عدة، لها دور خطير فيما يتعلق بالأمن الغذائي الأساس. حينما تريد أمة الآن أن تضغط على أمة أو تحاربها فبلا سلاح، وإنما الحرب هي من خلال الغذاء والتحكم فيه أو في تغيير صفاته ونوعياته من خلال الهندسة الوراثية وما نعلمه. هنا نجد أن لدينا في كليات الزراعة كلها قسم يعرف بقسم المحاصيل الزراعية، من أخطر أقسام الجامعات كلها وأهمها في العالم، لأنه يعنى أول ما يعنى بالبذور والتقاوي، ومن يتحكم في البذور والتقاوي يتحكم في الغذاء في العالم. حينما كانت أمريكا تريد أن تحارب روسيا فكانت القمح، ونحن إذا علمنا أننا نستورد أكثر من 60% من القمح لنا أن نعلم ماذا يحدث إذا حرمنا منها. هذه مسألة في غاية الأهمية للأساتذة الباحثين في كلية الزراعة والمراكز البحثية وفي الجمعية، مسألة مهمة جدا فيما يتعلق بقطاعات أخرى خاصة الهندسة الزراعية. لأختصر، وقبل أن أعرج على ذلك لي بحث أنا شخصيا، وهناك رسالة دكتوراه مسجلة في كلية حقوق المنصورة عن العلاقة بين اتفاق الملكية الفكرية ومشكلة الأمن الغذائي في العالم. تعرفون كيف؟ من خلال اتفاق حماية الملكية الفكرية احنا بنسمع عنه اللي اسمه التريبس، الجوانب الفكرية لحقوق الملكية الفكرية. لأدلل على أهمية الدور لهذه الكلية في مادة واحدة اسمها المادة 27 من هذا الاتفاق، همها الرئيسي كيف تقنن الاحتكار العالمي لإنتاج البذور والتقاوي والأصناف النباتية، وبالتالي تتحكم في كل ما يحصل عليه العالم.
هذه مسألة تحتاج لأبحاث ودراسات. الأمر الثاني هو قسم الهندسة الزراعية وكلية الزراعة بصفة عامة التي تتميز لأنها أكثر كليات الجامعة في البحث العلمي والحصول على مشروعات بحثية سواء ممولة من صندوق البحوث في الجامعة أو من الخارج من خلال التنبس وإنشاء برامج جديدة أو الFP7 أو حتى من وزارة التعاون الدولي والمشروعات الدولية. فهي كلية تتميز بالجانب البحثي الثري فيها، فضلا عن أننا نعلم جميعا أنها كلية إنتاجية أو يمكن أن تكون إنتاجية إلى حد كبير وتفي بالغرض أو أحد جوانبها في علاقتها بالمجتمع من ناحية أخرى. هذا القسم الذي نحن بصدد مؤتمره اليوم قسم في غاية الأهمية، وأختصر وأدلل على العنوان المؤتمر اليوم وهو آفاق التقنيات الحديثة في الهندسة الزراعية وإدارة المشكلات البيئية. إذا علمنا أن المشكلة البيئية من بين أهم أسبابها أمران أساسيان: الإسراف في الطاقة ثم الصرف بالمخلفات وبالأسمدة وبالبواقي في القرى والأنهار والمخلفات. هنا يبين لنا أن هذا المؤتمر حيوي بالنسبة لهذا القسم ولمصر ولكليات الزراعة كلها. نحن في حاجة إلى آلات زراعية تقتصد باستخدام الطاقة، وهذا توجه عالمي، وربما كان هناك اقتراحات في الاتحاد السوفيتي سابقا وفي روسيا اليوم إلى ضرورة الاقتصاد في الطاقة، ويعيبون علينا كدول نامية أننا ندعم الطاقة وأن دعم الطاقة يؤدي إلى الإسراف في استخدامها، والإسراف في استخدامها يلحق أشد الأضرار بالبيئة. فهل لنا أن نركز على مثل هذه الأمور أسوة بالعالم، وليس كما قال سيادة العميد أن نظل نلهث وراء تكنولوجيا الآخرين؟ يمكننا، وأنا واثق أن لدينا من بين الجالسين وغيرهم، وكما أخبرنا الأستاذ الدكتور محمد نبيل أن لدينا مئات العلماء في هذا المجال، وأسأل الله أن يلهم أولي الأمر أن يستفيد من هؤلاء جميعا ومن علمهم. قضية أخرى وهي قضية القضايا، وهي قضية مدى وفرة المياه بالنسبة لمصر. تعلمون أننا لدينا مشاكل الآن في المياه، وأن لدينا مشاكل في المياه فيما تتعلق بالتربة، ومن بين أهم وظائف القسم أو من بين أهم تخصصاته هو تخصص الري. فهل لنا أن نبحث عن وسائل بديلة للري باستخدام التقنيات الحديثة لنوفر المياه ولنحسن خواص التربة وغير ذلك من هذه الأمور، ولنقلل الصرف الذي يذهب إلى مياه النيل التي نتجرعها بعد ذلك، ثم نبدأ نعاني من الأمراض الكثيرة، وما أدرانا ما هي الأمراض التي تتميز بها منطقة الدلتا عن سواها بسبب مثل هذه الأمور. أمور عديدة أيها العلماء، أمور عديدة يمكن لمؤتمركم هذا أن نناقشها من بين البحوث العديدة والضخمة التي رأيتها اليوم. يمكن لكم بإذن الله تعالى أن تقوموا بجهد كبير في حل مشكلات عملية واقعية يشعر بها ويعيشها الإنسان المصري أو الإنسان المصري ليل مساء. ونحن من جانبنا كجامعة أو إدارة الجامعة وبالنسبة لكلية الزراعة لن ندخر جهدا في هذا الإطار، لن ندخر جهد في دعم الأبحاث العلمية التي تدور في هذا النطاق. وأحمد الله حينما كنت نائبا لأول مرة وضعنا خطة بحثية للجامعة بحيث نضع الأولويات، ويأتي على رأس هذه الأولويات الموضوعات التي نتكلم فيها لتحظى بالدعم المادي، ونشجع وندعم كل البحوث التي تحصل عليها. وبهذا الإطار نتوسع أيضا في توثيق علاقاتنا برجال الأعمال، وربما
الحاج عبد الحميد معنا اليوم، الحاج عبد الحميد شمال، وهو من الرواد الذين يؤمنون بالعلم في قطاع العمل. ليس الكثير يؤمن بذلك، وربما يعتقدون أن أساتذة الجامعة يعيشون في أبراج عادية، وحينما نتكلم مع البعض يقولون أننا عمل أكاديمي. آن الأوان أن نذهب إليهم، لا ننتظر أن يأتوا إلينا. وقد أنا قمت بنفسي بذلك وأعلنت خطط ذلك. سأذهب بنفسي على رأس أساتذة الجامعة إلى قطاع الأعمال، سأذهب إلى المدن الصناعية لنجلس سويا. ماذا تريدون منا؟ ما هي مشكلاتكم؟ نحن عندنا العلماء في كل التخصصات تقريبا التي تستطيع بحول الله وقوته أن تضع الدراسات العلمية والواقعية لحل كثير من المشكلات. واثق أنكم بإذن الله في تطبيق هذا المؤتمر ستدرسون كل بعض الموضوعات دراسة علمية. نشرف بكم دائما في جامعة المنصورة، نشرف بالتعاون مع كل الكليات، وبإذن الله بدأنا في اتخاذ الخطوات المهمة لتفعيل إنشاء كلية الهندسة الزراعية في جامعة المنصورة، وسيكون ذلك بإذن الله في القريب العاجل. إنشاء قسم الهندسة الزراعية لا ليكون ميزة، وإنما ليتحمل أعباء كثيرة ويتحمل مسؤولياته ويقوم بالمهمة التي أؤمن بها كدارس للاقتصاد السياسي لأهمية هذا القسم ولأهمية كليات الزراعة وأقسامها المختلفة. مرة أخرى أرحب بحضراتكم جميعا في رحاب جامعة المنصورة، وأشكر الأستاذ الدكتور عميد الكلية وقسم الهندسة الزراعية بكافة أعضائه وكل العاملين في الكلية واللجنة المنظمة، وكل عام وأنتم بخير، وأتمنى لكم طيب الإقامة ونتائج مثمرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كفانا فخرا وكفانا عزا بعد سماع تلك الكلمات. لقد ألهب في قلوبنا رئيس الجامعة الكلمات الحماسية التي تدفع بل تحث جميع الأطفال على الاهتمام وتحقيق ما قالوا. فقد حدد مسارين مختلفين: المسار الأول وهو ارتباط العلماء بالبيئة، المسار الثاني الكتب على أساس احتلال المركز الأول في محاولة تحسين صفات البذرة وتحسين جودة الإنتاج الزراعي. نحمد الله سبحانه وتعالى على هذا الجمع الوفير، نحمد الله سبحانه وتعالى على الحضور الكريم. أتوجه بالشكر إلى من حضروا وتحملوا مشاق السفر لحضورهم إلى جامعة المنصورة. يتقدم الآن الأستاذ الدكتور عميد كلية الزراعة بإهداء درع كلية الزراعة إلى الأستاذ الفاضل أستاذنا الكريم الأستاذ الدكتور أحمد عبد القادر. فليتفضل الدكتور. كما يتقدم سعيد عميد كلية الزراعة جامعة المنصورة الدكتور هشام ماجد بإعطاء الجمعية المصرية للهندسة الزراعية الدرع الخاص لأعضاء الجمعية المصرية للهندسة الزراعية كإهداء من كلية الزراعة جامعة المنصورة إلى الجمعية المصرية للهندسة الزراعية. وها نحن نرحب بصاحب البيت أستاذنا الجليل الأستاذ رئيس الجامعة. تتقدم الجمعية المصرية للهندسة الزراعية بإعطاء درع الجمعية المصرية للأستاذ الدكتور رئيس الجامعة. فليتفضل الأستاذ الدكتور نبيل عمر. كما تقدم الأستاذ الدكتور نبيل نيابة عن الجمعية المصرية بإهداء درع الجمعية إلى عميد الكلية الأستاذ الدكتور هشام ماجد.
كما تقدم الاستاذ الدكتور نبيل عوض رئيس الجامعه المصريه للهندسه الزراعيه بتقديم الدرع الى استاذنا الجليل وعميد المعيدين الاستاذ والعميد الاسبق كما قال سعاده رئيس الجامعه بانه العميد المميز لجامعه المنصوره الاستاذ الدكتور ماهر محمد ابراهيم عبد العال. في نهاية تقديم الدروع سوف يتقدم الأستاذ الدكتور ماهر بتقديم الدرع الخاص بقسم الهندسة الزراعية إلى الأستاذ الدكتور محمد نبيل عوضي رئيس الجمعية المصرية للهندسة الزراعية. ختام الحفلة الافتتاحية للمؤتمر 19 للهندسة الزراعية، ونتوجه بعون الله سبحانه وتعالى إلى الإفطار الجماعي إن شاء الله في نادي، ومعنا بعض المهندسين الشباب هيقودون إلى النادي. شكرا جزيلا، شكرا للحفل الكريم، شكرا للحضور، شكرا وألف شكر للسادة الزملاء الكرام.